Donc, salam alaikum. Et Inch'Allah, on va créer notre premier script de PHP. كيف ما قلنا بلا راه هو PHP تيرجع une page dynamique. Donc تقدر تبدل تقدر بزاف د الحوايج تقدر ترتبط مع لا باز دوني بزاف د الحوايج و PHP تيدار au milieu du code HTML. Donc la forme d'une balise PHP. Une balise PHP donc هي واحد لا فورم تعطيك البداية والنهاية ديال الكود اللي غادي نكتبو en forme du PHP. Donc la balise هي بحال هكا PHP espace point d'interrogation et guillemets on ferme. Donc هذه هي لا فاليز من الداخل هنا تنقدروا نكتبوا الكود ديالنا اللي بغينا كود باغ اكزومبل انا غير خربقت تخربيقه. دونك هذه هي لا فاليز ديالنا تترميني با ان بوين انتروغاسيون اون اونتيتي. voici une balise PHP. donc une balise PHP يمكن ان انسيروها dans une autre balise HTML. Donc on peut insérer un code PHP n'importe où. donc code PHP نقدروا نديروه حتى في لونتيت ديال HTML. دونك والحاجه ليسونسيال دابا غنبداو بها هي pour afficher du texte l'instruction echo. هي باش نافيشيو du texte. c'est grâce à l'instruction echo de guillemets point virgule. وهنا تنديروا الحاجه اللي بغينا نخرجوها الحاجه اللي بغينا نافيشيوها. Donc, l'écho, c'est la plus simple et la plus basique de toutes les instructions. Donc, par exemple, nous allons dire mon premier texte en PHP, par exemple. Donc, pour afficher des guillemets. Donc, pour afficher des guillemets, les guillemets, on va les précéder par des anti-slash. Donc par exemple, mon premier texte en PHP avec des guillemets, les guillemets on dirait entre guillemets. Donc tu dis anti-slash, tu dis des guillemets, on نكتبوا لداخل ديالهم guillemets par exemple. Des guillemets par exemple. وخاصنا نسدوها بان anti-slash ou guillemets une autre fois. Donc, comme ça, on va نكتبوا des anti-slash. Donc, الحاجة اللي عاوتاني اللي مهمة هي enregistrer une page. Enregistrer une page بزاف تيلقاو مشكل في l'enregistrement d'une page avec l'extension. Donc, pour enregistrer une page, هنا حنا خدامين بسوبليم تكست. Donc, تنمشيو للفايل تنديرو save as وتنختارو فين غادي نصايبو. وفي الغالب خاصنا نونجستريو في الوامب. على فكره باش نونجستريو في الوامب غتمشيو للوامب فين ديجا سجلتوا الوامب ديالكم في السي في البروغرام فايلز غتمشيو للوامب وامب ها هو الوامب تدخلوا ليه تدخلوا www تما فين تنونجستريو لي باج اللي بغيناهم يتيكزيكوتاو لي باج اللي بغيناهم على شكل اون ابليكاسيون ويب. دونك www وتنمشيو تنونجستريوها هنايا ونقدروا وخاصنا نونجستريوها dans un dossier. Donc new folder. Donc par exemple نقدروا نسميوها test. نقدروا نسميوها une page test. un dossier test. Donc voilà un dossier test. On l'ouvre, on enregistre avec le nom. Par exemple premier test par exemple. وعافاكم ما ديروش لي زيسباس حاولوا تيفيتيو لي زيسباس حيت ابري نقدروا نلقاو دي بروبليم. دونك بروميير تيست بوين بي اش بي هذه هي ليكستونسيون باش غادي تونجسترا ضروري وما تنساوهاش عافاكم بوين بي اش بي سيف. دونك ها هو اللون ديالو تبدل حيت ديجا حنا اونجستراه باغ ان بي اش بي. دونك pour tester notre page نشوفوها كيفاش دايره. دونك اول حاجه خصنا نمشيو نقلبوا على وامب غيكون في اللوكال ديسك pour démarrer notre serveur. دونك غادي نمشيو للوامب اللي كنا ديجا انستالينا. دونك كليكيو سور ستارت وامب سيرفر. دونك انا ديجا عندي ملونسي غادي تكليكيو على يس وغادي تسناو. دونك انا ديجا عندي ملونسي هنايا ها هو. نمشيو لهنا غنمشيو لوكال هوست. دونك في اللوكال هوست
هنا في هاد الباج غادي يورينا كاع لي دوسيي اللي عندنا في داك اللي عندنا فين اونجيسترا داك دبليو كاع لي دوسيي اللي كاينين تما. غادي يورينا الاكستنسيون، غادي يورينا الفيرسيون ديال البي اش بي اللي عندنا، وغادي يورينا بزاف ديال الوامب باردون اللي عندنا، وغادي يورينا بزاف د الحوايج. دونك هادي وامب سيرفر هوم بيج. دونك يور بروجيكتس هادو هما لي بروجي اللي عندنا. حنا درنا في لو بروجي تيست، غنكليكيو سور تيست. دونك باج اناكسيسيبل. الا بعض المرات وقعت لكم بحال هكا تيكتبوا لكم سو سيت اناكسيسيبل، دونك غادي تمشيو تكتبوا لوكال هوست سلاش وغتكتبوا السميه ديال الدوسي اللي درتو فيه داكشي. حنا بالنسبه لينا درناه في تيست. فوالا هو خرج لينا اندكس اوف تيست. هنا تيخرج لنا كاع لي دوسي اللي عندنا في داك كاع لي فيشي باردون، لي زيكستنسيون بي اش بي، لي زيكستنسيون سي اس اس، لي زيكستنسيون اتش تي ام ال، كلهم تيخرجهم لينا هنايا في هذا الدوسي. دونك بروميير تيست هو هذا، كليكيو عليه en attendant le voilà. Hi, mon premier texte en PHP avec du guillemot. Vous devez les tester. Vous devez les tester. Comme tester ou jarbois. Sinon, s'il y a un problème, il va afficher rien. Mais dans la première, mais dans la prochaine, s'il y a une erreur, غادي afficher لينا والو. مي في لا بروشين فيديو غادي نوريكم كيفاش انه يعطينا لي زيرور اللي كاينين. دونك فوالا حنا تيستيناها. دونك لا بروشين فيديو ان شاء الله. وما تنساوش سبسكرايب لاباج سيل فو بلي.